بسم الله الرحمن الرحيم. أنا الاسم ديالي حسن الدرقاوي، المهنة ديالي طبيب بيطري، وأشتغل الآن أستاذ جامعي في معهد الحسن الثاني للزراعة والبيطرة في ميدان ديال التناسل عند الحيوان. فجيت بدعوة من السيد المدير الإقليمي للفلاحة باش نشارك في المناقشة والمذاكرة، ونشارك حتى في الانيماسيون، حتى في ديال اليوم الوطني، اليوم الدراسي حول إنتاج اللحوم الحمراء اللي كتنظمه الجمعية الوطنية لمربي الأغنام والماعز في إطار المهرجان الزيتون في النسخة ديالو الثانية. فالتدخل ديالي كان غالبا كان موجه للكسابه، لانني كنهضر باسمي الخاص وما كنمثل اي مؤسسه. انا ما كنمثلش معهد الحسن الثاني للزراعه والبيطره، ولكن كنهضر باسمي الخاص. فشاركت في بعض الجوانب ديال التسيير ديال التناسل، كيفيه التسيير ديال التناسل، لان الان كما جا في التدخل ديالي الان الكسابه اساسا الكسابه كيديروا الثروه ديالهم الحيوانات، ما كيتحاسبوش بشحال نتجنا ديال الاغنام، ولكن كيتحاسبوا فلان شحال عنده. يقدر يكون واحد الانسان، انا غادي نعطيك الخلاصه ديال هذا التدخل ديال التسيير، انه نقدروا مثلا نلقاو واحد الانسان عنده عدد كبير ديال الرؤوس، غادي ناخذ على سبيل المثال 100 راس، غادي نلقاو عنده 100 راس وكينتج منها 40 خروف، ونلقاو واحد الانسان اخر عنده 50 راس ديال الغنم وكينتج منها 50 خروف. فهذا كيكون الانتاج ديالو اكثر، لان كندير باش تحسين الانتاج وتحسين المنتوجيه على جميع المسائل ديالها، الطرق ديالها، سواء تغذيه او صحه او تسيير او تحسين النسل او التسويق او الى اخره. فهذا هو الهدف، الاستهداف. علاش؟ باش نوصلوا لمرحله ديال الاكتفاء الذاتي من المواد الغذائيه. لان واحد المثال كنعطيه دابا، جبدتيني راه ما غاديش نسكت، لان كنعطي واحد المثال حي للناس. شحال هذه كانوا الناس كيديروا الحروب بالسلاح وبالصواريخ وبالطائرات وكذا وكذا، وكنشوفوا الدوله القويه كتستعمر الدوله الضعيفه. ففي المستقبل غادي يكون الحرب بالغذاء، بالاكل. انا عندي اكل وانت ما عندكش، وغادي نستعبدك باش تاكل. وكنشوفوا كنعيشوا دابا هذا المثال الحي في بعض الدول ديال الشرق الاوسط، بعض الدول مثلا اللي دايزين فيها الانهار ديال دول اخرين، دابا تركيا ولا اسرائيل ولا هذا، كيحبسوا الماء على الدول اللي جايه من بعد، وكيوليو مشاكل. كنشوفوا النيل كيقطع واحد العدد ديال الدول. انا استغربت مثلا مشيت لاوغندا في سنة 96، واستغربت الوقت اللي شفت واحد البان، واحد البلاكة على جنب الطريق مكتوب فيها وزارة المياه المصرية. اش كدير وزارة المياه المصرية في قلب اوغندا؟ سولت واحد السيد اوغندي، قلت له دير الله يخليك شنو؟ قال لي هادو راه كاينين اتفاقيات دولية على استعمال مياه النيل، فلو تبدا اوغندا، كينيا، سميتو السودان يستعملوا، يديروا براشات ويستعملوا، غادي تيبس مصر. حنا هذا المشكل ما كنعيشوش، والحمد لله جميع الاوديه ديالنا نابعه عندنا وكتكب عندنا وما دايزه حتى في شي دوله. هذا المشكل حنا ما كنعيشوش. فاذا الانسان خصو يشوف ترشيد الاستعمال ديال المواد الطبيعيه والمواد هذا المحافظه على البيئه. انا كنقولها من جهه، من ناحيه ديال تربيه الماشيه. نرجع لتربيه الماشيه، الا حسنا استعمال وتسيير تربيه الماشيه راه يمكن لنا ناخذوا انتاجيه مزيانه، ونقصوا من الرؤوس، من عدد رؤوس الاغنام ورؤوس الماعز، وغادي نحافظوا على التكليف على السيرشارج ديال المراعي، غادي نحافظوا على تدهور ديال المراعي. اذا انتم كخبير فيما يتعلق بالزراعه والبيطره، شنو هي الامور اللي مازال خاصه المنطقه؟ نهضروا على اقليمي كرسيف وتازه. لا، كنظن يمكن ما عنديش الصلاحيه باش ندخل في هذا، ولكن غادي نجتهد شويه. المسائل كنظن الا كاينين الناس اللي هما مسؤولين سواء في الفلاحه ولا في السلطات المحليه ولا في العماله ولا هذا، اللي هما عندهم واحد الوجه، والغرف المهنيه والجمعيات وكذا اللي عندهم واحد النظره شموليه. ولكن كنظن كاختصاصي في التسيير ديال
الغنم والماعز يمكن حان الوقت باش الناس يشوفوا ينقصوا من عدد الرؤوس بدون نقصان من الانتاج ديالهم. فدابا الكساب غير كتمشي عنده كتقول له ودي خاصك عندك 100 خاص تحيد 20، انا غادي تحيد 20 ولكن غادي ترافق معاه غادي تاثروا باش داك 80 اللي بقات غادي يدير منها انتاجيه اكثر من 100 اللي عنده. هذا هو دابا البيت القصيد. شكرا جزيلا.